رأى السلطان أن الرجل ساذج في تفكيره بسيط في كلامه، فضحك بملء فمه وقال له: ارجع إلى منزلك وأخبر الثعبان أنني مستعد أن أزوجه ابنتي إذا استطاع أن يحول جميع الثمار التي في حديقة قصري إلى ذهب. ثم أخرج الفلاح، وعد السلطان هذا الكلام كله مزاحا، ولم يفكر في الأمر بعد ذلك. رجع الفلاح إلى بيته، وأخبر الثعبان برسالة السلطان ورضائه عن الزواج، إذ حول له الثعبان ثمار الحديقة إلى ذهب. فقال له الثعبان: أرجو أن تخرج في الصباح باكر غدا وتلتقط من الحديقة ما تجده من بذور الفواكه وجذورها وعيدانها التي تصلح للغرس والزراعة، ثم خذها إلى حديقة السلطان وابذر فيها ما وجدته من البذور، وغرس فيها ما وجدته من الجذور والعيدان، وستجد بعد ذلك العجب العجاب. فقال الفلاح: سأبذل كل جهدي وأعمل ما في وسعي لتحقيق رغبتك. وفي الفجر استيقظ وحمل سلة كبيرة في يده، وذهب إلى الحديقة، وأخذ يلتقط كل ما يجده من البذور والجذور وكل ما يصلح للغرس من فروع الفواكه، حتى ملأ السلة، فحملها في يده وذهب بها إلى حديقة السلطان، وزرع فيها ما أحضره معه من نوى المشمش والخوخ والمانجو، وألقى ما معه من البذور، وغرس ما عنده من الجذور والعيدان كما وصاه الثعبان. ولم يكد ينتهي من الغرس والزراعة حتى رأى أشجار الحديقة كلها قد تحولت سيقانها وأغصانها وفروعها وأوراقها وثمارها وفواكهها إلى ذهب لامع براق. فوقف الفلاح ونظر إليها وهو في غاية الحيرة والدهشة، ثم رجع إلى البيت مسرعا ليخبر الثعبان بما حدث من العجائب والغرائب. ونزل السلطان إلى حديقة قصره ليقضي فيها بعض الوقت، فرأى منظرا عجيبا. شاهد الأشجار والفواكه التي بالحديقة قد تحولت كلها إلى أشجار من الذهب، وفواكه من الذهب، وأزهار من الذهب، فلم يصدق عينيه، فنظر مرة ثانية ومرة ثالثة نظرة فاحصة ليتأكد ويتحقق مما يرى. وقد تأكد وتثبت مما رآه، وعلم علم اليقين أن الحديقة كلها قد تحولت حقا إلى ذهب. وأخذ يسأل نفسه متعجبا حائرا مدهوشا: ما معنى هذا؟ وما المقصود منه؟ وأخذ يردد في نفسه: إن هذا لا يمكن أن يكون من عمل الفلاح الفقير المسكين الذي طلب مني أن يتزوج الثعبان ابنتي. وبعد هذا أرسل الثعبان الفلاح إلى السلطان يسأله الوفاء بوعده الذي وعده، وهو أن يسمح بأن يتزوج الثعبان الأميرة بعد أن تحولت الحديقة إلى ذهب. فأجاب السلطان: انتظر قليلا، فليس الأمر سهلا كما تظن. وإذا أراد الثعبان حقا أن تحقق رغبته ويتزوج ابنتي الأميرة، وجب عليه أن يغطي أرض القصر كلها بطبقة من الذهب، ويجب أن ينفذ هذا قبل أن أسمح لابنتي، وهي أميرة من أحسن الأميرات، أن تتزوج ثعبانا من الثعابين. رجع الفلاح إلى الثعبان وقد خاف أن يبلغه رسالة السلطان لئلا يغضب ويشتد غضبه، ولكنه
واضطر في النهاية أن يذكر للثعبان ما قاله السلطان. فقال له الثعبان: اذهب مرة أخرى إلى الحقل واجمع حزمة من الأعشاب الخضراء واجعلها بشكل مكنسة، ثم اذهب إلى قصر السلطان واكنس بها أرض القصر حجرة حجرة وطبقة طبقة، ولا تترك شبرا من القصر دون أن تكنسه بهذه المكنسة، وسترى بعد ذلك العجب العجاب، وسيجد السلطان في قصره طبقة من الذهب في كل مكان. جرى الفلاح إلى الحقل وجمع أحسن الأعشاب الخضراء وكون منها حزمة وربطها وجعل منها مكنسة خضراء، ثم ذهب إلى القصر واستأذن في أن يسمح له بكنس القصر من أعلاه إلى أسفله بهذه المكنسة، فأذن له وبدأ يكنس حجرات القصر، وكلما كنس حجرة منها تحولت أرضها إلى طبقة كثيفة من الذهب وصارت كبساط ذهبي براق. وبعد أن انتهى من الدور الأول انتقل إلى الدور الثاني ثم الثالث حتى كنس القصر كله بهذه المكنسة العجيبة، فصارت أرضه كلها طبقات كثيفة ذهبية. وبعد ذلك قابل الفلاح السلطان نائبا عن الثعبان ورجاه أن يفي بوعده ويسمح بأن تتزوج الأميرة الجميلة الثعبان، بعد أن تحققت رغبة السلطان وأمنيته، وتحولت أرض القصر كلها إلى طبقات ذهبية براقة، ولم يستطع السلطان أن يطلب منه شيئا آخر، فقال له: لقد قبلت أن تتزوج ابنتي الثعبان الذي ربيته وحدثتني عنه، ولكن أمام الثعبان صعوبة أخرى، هي أن ترضى ابنتي أن تتزوجه. طلب السلطان ابنته الأميرة وقال لها: ابنتي العزيزة الغالية، لقد وعد أبوك وعدا طائشا غير معقول، وعدا بعيدا عن الحكمة، وقد أسرع في الوعد، ولكنه وعد على أي حال، ويجب أن أنفذه وأفي به، وأملي كبير في أن تنفذي وعد أبيك وتفي به، حتى لا يقال إن سلطان البلاد أخلف وعده ولم يفي به، وخلف الوعد عندي رذيلة لا يجوز أن يتصف بها إنسان. فقالت الأميرة: إنني يا أبي طوع إرادتك، وإن أوامرك لنافذة، ولو كان فيها موتي أو هلاكي، وسأفعل كل ما تأمرني به، فأمر بما تشاء، وسأنفذ أمرك في الحال ولن أتردد. فقال السلطان: إني أحب أن تتزوجي من اخترته زوجا لك. فأحنت رأسها طاعة لأبيها، ووعدت أن تحقق رغبته وتتزوج من اختاره زوجا لها وشريكا في حياتها المقبلة. ولم تعلم الأميرة المسكينة أن أباها قد وعد أن يزوجها ثعبانا لا إنسانا. وعدت الأميرة أباها أن تتزوج من اختاره لها، فأرسل السلطان الفلاح لإحضار الثعبان إلى القصر لترى الأميرة خطيبها وزوجها المنتظر وشريكها في الحياة. وبعد ساعة حضر الثعبان راكبا عربة مصنوعة من الذهب يجرها 4 أفيال، وحينما مرت العربة الذهبية من شوارع
المدينة. هرب الناس خوفا وفزعا من منظر الثعبان الكبير الذي يجلس في داخلها وبجانبه أحد الفلاحين. وصلت العربة الذهبية إلى القصر وفيها ثعبان مخيف ومعه الفلاح، فارتعد كل من رآها من الحرس والخدم ورجال القصر، وخافوا خوفا شديدا وهربوا جميعا. أما السلطان والسلطانة فقد جريا إلى غرفة الأميرة وطلبا منها أن تهرب معهما من هذا الثعبان الوحش. وقال لها السلطان: هيا نهرب يا ابنتي العزيزة، هيا، يجب أن نختفي من هنا قبل أن يأتي هذا الثعبان البشع الفظيع. قالت الأميرة: لا يا أبي، لن أفر ولن أهرب، فأنا قد وعدتك بأن أتزوج من اخترته لي، وأنت قد وعدت الثعبان بأن يتزوجني، ولا يصح أن يقال إن السلطان وابنته قد وعدا وأخلفا وعدهما، فهذا عار لا أحتمله، وسأبقى هنا حتى يأتي خطيبي. فتألم السلطان والسلطانة وهربا إلى حجرة بالطبقة العليا من القصر وأغلقا بابها عليهما. وبعد لحظات ذهب الثعبان إلى حجرة الأميرة واستأذن ودخل، فرآها واقفة ثابتة هادئة، لا يبدو الخوف على مظهرها ولا الفزع على وجهها، ورآها تنحني تحية له وترحيبا به. نظر الثعبان إليها نظرة كلها إعجاب وتقدير، فهو معجب بهدوئها وثباتها في هذا الموقف المخيف، معجب بضبط عواطفها، مقدر لوفائها بوعدها ومحافظتها على عهدها، وتأثر برضائها به كل التأثر، مع أنه ثعبان شكله مخيف وهي أميرة فائقة الجمال. فقال لها: هل قبلت الزواج بي أيتها الأميرة الجميلة؟ فأجابت: نعم، لقد قبلت. وفي اللحظة التي نطقت بهذه الجملة تحول الثعبان المخيف القبيح المنظر إلى شاب جميل حسن الهندام، مبتسم الفم، أزرق العينين، أسود الشعر، تظهر عليه علامات الرجولة والشجاعة والشهامة. سمع السلطان وهو مختف مع السلطانة في الطبقة العليا من القصر أن الثعبان الكبير قد دخل على ابنته في حجرتها، فقال للسلطانة بصوت مرتفع وأسفاه وحزناه: إني أخاف أن يكون الثعبان قتل ابنتنا العزيزة الوحيدة. لقد قضيت عليها وقتلتها بطمعي وجشعي وشراهتي ومحبتي للذهب، وتفكيري في الغنى، وعدم تفكيري في شيء آخر سوى الذهب. ولكن ما فائدة الذهب الآن؟ وما فائدة المال؟ وهل يستطيع المال أن يرد لي ابنتي الغالية؟ ثم خرج السلطان والسلطانة من الحجرة العليا التي اختفيا فيها، وذهبا إلى حجرة الأميرة التي دخلها الثعبان، فوجدا الحجرة مغلقة عليهما. فنظر السلطان والسلطانة من النافذة فلم يجدا مع الأميرة ثعبانا، وإنما
رأيا شابا صحيح الجسم رائع الجمال تظهر عليه القوة والشجاعة، ورأيا جلد الثعبان ملقا في ركن من أركان الحجرة، فعجبا كل العجب، وأدركا أن في الأمر سرا. فرح السلطان والسلطانة فرحا لا يقدر حينما رأي ابنتهما لم تصب بسوء، وطرقا باب الحجرة واستأذنا في الدخول. ولما دخلا جعلا يعانقان الأميرة ويقبلانها ويهنئان خطيبها الذي قص عليهما قصته، وكيف سحرته ساحرة ماكرة إلى شكل ثعبان، وهو أمير وابن سلطان عظيم. فسر الجميع سرورا كثيرا، ولكن الفرح لم يبق طويلا، فقد جرت السلطانة إلى جلد الثعبان وقالت للأمير: لن تصير ثعبانا مرة أخرى، وألقت الجلد في النار. فنظر إليها الأمير نظرة كلها حزن وألم، وقال: إنك لا تعلمين ماذا فعلت وعلى أي خطر أقدمت. وفي الوقت الذي تم فيه حرق جلد الثعبان تحول الأمير المسكين إلى طائر أبيض حزين، وبدأ يطير إلى نافذة قد أغلق زجاجها، فكسر زجاج النافذة بقوته وجرح نفسه، وخرج من النافذة وطار بعيدا في السماء. ورأى السلطان والسلطانة والأميرة قطرات الدم الأحمر تتساقط فوق ريشه الأبيض. وجرت الأميرة إلى النافذة ونظرت إلى الطائر الجريح المسكين وهو يطير، واستمرت تنظر إليه حتى اختفى عن النظر في السماء الزرقاء. فمدت الأميرة ذراعيها إلى السماء تطلب له من الله النجاة، وبدأت تبكي بكاء مرا، وحاول أبواها أن يسكتاها ويسلياها وينصحا لها بالصبر، ولكن بكاءها كان يشتد وحزنها كان يزيد على فقدها خطيبها الأمير الشاب الجميل. أقبل الليل، وذهب كل فرد في القصر إلى فراشه إلا الأميرة، فإنها لبست ملابسها وتركت حجرتها وذهبت إلى أبيها وأمها تستأذنهما في الخروج للبحث عن خطيبها الأمير المسحور. ولم يجد الأب والأم فائدة من المعارضة، فسمحا لها. صممت الأميرة على أن تبحث في أنحاء العالم حتى تجد خطيبها الأمير المسكين الذي وعدت أن تتزوجه. خرجت الأميرة من القصر وحدها، ولم تسمح لأحد بمصاحبتها ومرافقتها للبحث معها، وتركت المدينة وسارت حتى وصلت إلى غابة كبيرة، فدخلتها واستمرت سائرة فيها حتى قابلها ثعلب، فتألم لحالها لما رآها حزينة باكية العين، وعرض عليها استعداده لمساعدتها بأن يرشدها إلى الطريق في الغابة، لأنها وحدها وليس معها أحد يحرسها في أثناء الليل. فشكرت الأميرة للثعلب شعوره النبيل، ورضيت بذهابه معها لإرشادها، وسارا معا في الغابة ليلا. ولحسن حظها كانت الليلة مقمرة، وكان ضوء القمر ساطعا في كل مكان.
وبعد مدة تعبت الأميرة من المشي، واشتد بها التعب، واضطرت إلى أن تجلس على الحشيش الأخضر الرطب تحت أشجار الغابة لتستريح من التعب، ثم تقوم وتكمل رحلتها وبحثها عن خطيبها المسكين. وجلس الثعلب قريبا منها ليحرسها من الحيوانات المتوحشة، ولشدة تعبها غلبها النوم، ولم تستطع مقاومته، فنامت نوما عميقا، ولم تكد تستيقظ من النوم حتى سمعت الطيور على الشجرة تغني بصوت جميل لم تسمعه من قبل. فسألها الثعلب: هل تفهمين يا سيدتي ما تقوله هذه الطيور؟ فأجابت الأميرة: لا، إني لا أفهم لغة الطيور، ولكني أحب صوتها العذب وغناءها الجميل. أما الثعلب فقد فهم ما تقول، فبدأ يشرح للأميرة بلغة هادئة بطيئة ما تقصده الطيور من غنائها، ويفسر لها معنى أغنيتها، ويبين لها أن هذه الطيور تتحدث عن أمير مسحور قد مسخ من قبل بتأثير السحر، فتحول إلى شكل ثعبان وعاش كما يعيش الثعبان، ثم عنيت بتربيته سيدة فلاحة واتخذته مثل طفل لها، وتبناه زوجها، واستمر عندهما 10 سنوات. وقد انقضت هذه السنوات 10 سنة بعد أخرى حتى كبر، وأحب أميرة من الأميرات، وأراد أن يتزوجها، فرضي أبوها بعد أن قام له الثعبان بأشياء عجيبة غريبة، ووعده أن يزوجه ابنته، ورضيت الأميرة أن يتزوجها هذا الثعبان حتى لا يقال إن أباها أخلف وعده، فزال تأثير السحر عنه، ورجع إلى صورته الأولى، وهي صورة إنسان كما كان. وفي أثناء وجوده بحجرتها في القصر، قامت أمها السلطانة بإلقاء جلده في النار لتتخلص من شكل الثعبان وصورة الثعبان، حتى لا يلحق ابنتها أي شر أو أذى. سكت الثعلب، فبكت الأميرة حينما عرفت أن الطيور تذكر قصة خطيبها وتبين ما حدث له ولها، ورجت الثعلب أن يذكر لها بقية القصة التي تغنيها الطيور، ويشرح لها ماذا أصاب الأمير، وهل زال هذا السحر. قال الثعلب: وقد ظنت أمها أن في عملها نجاة ابنتها الأميرة، ولكنها أساءت إليها أكبر إساءة بحسن نية، لأن الأمير تحول إلى طائر أبيض كالحمامة البيضاء، وصار في حالة يرثى لها، وهو الآن في شدة الخطر ويخاف عليه من الموت. فسألته الأميرة: أرجو أن تذكر لي لماذا هو في شدة الخطر؟ فأجاب الثعلب: لأن والدة الأميرة قد حرقت جلد الثعبان، فحكم على الأمير بأن يمسخ ويتحول إلى طائر لكي يهرب من الحجرة، فتحول إلى طائر أبيض. ولما أراد خروج من النافذة بقوة، كان زجاجها مغلقا، فكسر الزجاج وجرحت ذراعه جرحا بليغا، وربما يموت من هذا الجرح. أصغي يا سيدتي، ألا تسمعين صوت الطيور فوق الشجرة؟ إنه صوت محزن كل الحزن،
لأن الأمير الآن في أشد حالات الخطر، ولكن بإخلاص خطيبته ووفائها له وبحثها عنه وتفكيرها فيه، وهو طائر جريح مسكين قد عاد أميرا كما كان، ورجع إلى قصر أبيه، غير أنه في حالة خطرة من الجروح التي بذراعه، وهو الآن في أيامه الأخيرة وقد يموت من هذه الجروح. فسألته الأميرة: ألا تستطيع أن تخبرني عن وسيلة لعلاجه وشفائه من جروحه؟ فأجاب الثعلب: هناك وسيلة واحدة فقط لشفائه وعلاجه، وهي أن تتمكن الأميرة التي خطبها وأراد أن يتزوجها وأحبها وأخلص لها الإخلاص كله، من أن تأخذ ريشة من ذيل كل طائر من تلك الطيور الأربعة التي تغني غناء محزنا وتغرد تغريدا مبكيا فوق الشجرة، ثم تذهب إليه بنفسها لتضع هذا الريش فوق جروحه، وبهذا العلاج وحده يشفى الأمير من مرضه بمشيئة الله تعالى. سمعت الأميرة هذه النصيحة فأخبرت الثعلب بشخصيتها، وقالت له إنها خطيبة الأمير المسكين، وقد حضرت للبحث عنه والعمل على نجاته وإنقاذه من تأثير السحر والمرض، ورجته أن يأتي لها بريشة من ذيل كل طائر من هذه الطيور الأربعة ويعطيها هذا الريش لتعالج به الأمير المريض. وتوسلت إليه أن يسدي إليها هذا المعروف، ووعدته أن تعده على الدوام الصديق الوفي لها، وأن تكافئه أحسن مكافأة على جميله. فأجاب الثعلب: سأحاول ذلك بكل سرور، ولكن الأمر يحتاج إلى صبر طويل، لأن هذه الطيور كثيرة الخجل، شديدة الحياء، سريعة الطيران، إذا قربت منها نهارا وأنت ترين أن الشمس قد طلعت، وأن الطيور ترى كل حركة، فإذا قربت منها الآن طارت وهربت، وسنضطر إلى أن ننتظر إلى المساء حتى ينقضي النهار بنوره ويقبل الليل بظلمته، وتذهب الطيور إلى عشاشها لتنام، وحينئذ أتسلق الشجرة بكل هدوء وآخذ ريشة من ذيل كل طائر من هذه الطيور الأربعة وهو في عشه. قضت الأميرة النهار كله في الغابة تحت الشجرة، ومعها الثعلب الوفي الحكيم، وأخذت تعد النهار بالساعة، فطال النهار وطال الوقت، وبدا لها أن الساعات تمر ببطء شديد، وأخيرا غربت الشمس وأقبل الليل الذي تنتظره الأميرة بفارغ الصبر، وأخذ كل طائر يذهب إلى عشه، واجتمعت الطيور الأربعة على الشجرة لتنام في عشاشها. أخذت الأميرة والثعلب ينظران إلى الطيور التي فوق الشجرة وينتظران ذهابها إلى عشاشها لتنام فيها، وحينما تأكد الثعلب أن الطيور الأربعة تركت فروع الشجرة ونامت في عشاشها، تسلق الشجرة بكل هدوء حتى لا يستيقظ أي طائر ولا يتحرك من عشه، وبسرعة ومهارة أخذ ريشة من ذيل كل طائر من هذه الطيور الأربعة الحزينة على الأمير، وهي الطيور التي كانت تغني وتذكر في غنائها بصوتها الشجي المحزن قصة الأمير وما حدث له. ثم نزل من الشجرة وقدم للأميرة الريشات الأربعة التي تحتاج إليها لعلاج الأمير من جروحه. فقالت الأميرة: أيها الثعلب الحكيم، إني أقدم لك أجزل الشكر وأوفره، والله وحده هو القادر على مكافأتك
ولن أنسى معروفك طول الحياة. فقال الثعلب: لقد قمت يا سيدتي بواجبي نحو إنسان مريض عزيز على الطيور والإنسان، ولا شكر على واجب. ووصف لها الثعلب قصر الأمير الذي ذهب إليه، فودعته وجرت بكل سرعة كما تجري الغزالة المسرعة النشيطة، حتى وصلت إلى قصر الأمير الجريح حيث يقيم مع أبيه السلطان. وفي الحال أرسلت إلى السلطان تخبره أنها قد حضرت لتعالج الأمير من جروحه. فاستبعد الملك ذلك وقال: كيف تستطيع فتاة أن تشفي أميرا تحول إلى ثعبان ثم رجع إنسانا كحالته الأولى وقد جرح جروحا قاتلة، وعجز الأطباء والجراحون في البلاد عن علاجه وشفائه من هذه الجروح؟ توسلت الأميرة إلى السلطان وركعت على ركبتيها ورجته أن يسمح لها بمحاولة علاجه، وبينت له أنه لا ضرر من المحاولة، وإذا لم تنفع فلن تضر، وإذا لم تشفه فلن تؤلمه. فقال السلطان: يمكنك يا سيدتي أن تحاولي علاجه بما تعرفين، فهو الآن على أبواب الموت وهو في ساعاته الأخيرة، وليس من الممكن أن يكون في حالة أشد سوءا من هذه الحالة. ذهبت الأميرة مع السلطان وبعض الوصيفات إلى الحجرة التي ينام فيها الأمير، فوجدت أمه بجانبه، ورأته أصفر اللون ساكنا لا يتحرك، مغمضا عينيه، يتأوه لشدة المرض ويتنفس تنفسا بطيئا وهو فوق فراشه. فوضعت الأميرة الريشات الأربع التي أحضرتها معها فوق جروحه، ففتح عينيه وبدأ تنفسه ينتظم، وظهر الدم في وجهه بالتدريج، وزالت الصفرة التي كانت تعلو وجهه، وظهرت علامات الصحة عليه، وبعد ساعة صار على أتم ما يكون من الصحة والعافية، وشعر بالجروح كأنها لم تكن، وزال تأثير السحر تماما. فسر السلطان والسلطانة سرورا كثيرا، وفرحت الأميرة كل الفرح بشفائه وإنقاذ حياته من الموت. كانت الحجرة التي ينام فيها الأمير مظلمة، والستائر مسدلة على النوافذ لإبعاد الضوء عنه وإراحته في مرضه. فلم يرى الأمير تلك الفتاة الوفية المخلصة التي شفته من مرضه. فلم يرى الأمير تلك الفتاة الوفية المخلصة التي شفته من مرضه وأنقذت حياته من الموت، حين لم يكن هناك أمل في شفائه. وكان الأطباء والجراحون يعتقدون عقيدة ثابتة أنه ميت لا محالة، ولكن الله جلت قدرته الذي يحيي الميت من عليه بالحياة وشفاه على يد خطيبته. ولكي يتأكد السلطان من صحة ابنه وشفائه من مرضه ويراه جيدا في النور، شد الستائر التي وضعت على النوافذ وسمح للضوء بأن يدخل حجرة الأمير، فاطمأن على ابنه الوحيد، وشكر للفتاة شعورها ونبلها ومروءتها وإقدامها، وحمد الله حمدا لا نهاية له على نعمته وفضله. جلس الأمير على السرير وظهرت عليه علامات الصحة بعد شفائه من مرضه، ثم نظر حوله فرأى خطيبته الأميرة بجانب فراشه، وأخذ يدها وحياها وهو فرح مسرور برؤيتها. ثم نظر إلى أبيه وأمه وأخبرهما كيف قابل الأميرة من قبل، وكيف ضحت بنفسها ورضيت أن تتزوجه وهو ثعبان، فحررته وأنقذته من تأثير السحر، وكيف حكم عليه بأن يصير طائرا. فخرجت وراءه تبحث عنه حتى حضرت إليه وأنقذته بوفائها وإخلاصها وعلاجها، ورجى أبويه أن يسمح له بتزوجها.
فقال السلطان: ابني العزيز، إني فخور كل الفخر بهذه الأميرة، معجب بها كل الإعجاب، مقدر ما فعلته كل التقدير، فقد رضيت بك في وقت لا يرضى بك فيه أحد، وتحملت في سبيلك ما تحملت، وضحت من أجلك بما ضحت، وهي التي شفتك من جروحك، وخرجت ليلا وحدها لتبحث عنك وتعمل على إنقاذك، فحياتك منسوبة إليها بعد أن عجز جميع الأطباء والجراحين عن شفائك، ومحال أن تجد هذا النبل وهذا الوفاء وهذه الشجاعة في أميرة أخرى، ولن أستطيع ولن تستطيع أنت مكافأتها على ما فعلت، وسأعمل من الآن على تحقيق رغبتك، وسأتصل بوالديها لأبشرهما بنجاتك على يديها، وسأقوم في الحال بإعداد معدات الزواج. وسر الجميع بشفاء الأمير من مرضه، وفرحت البلاد كلها بهذا الخبر السار، وحضرت الوفود من البلاد لتهنئة السلطان بشفاء الأمير. التقت أسرة الأمير والأميرة، وجمعهما الفرح والسرور بنجاة العروسين وزواجهما، وأقيمت الأفراح، واستمرت ليالي وأياما، وأعد الطباخون أحسن الولائم لهذا القران السعيد، وأعدت الخياطات أحسن الحلل للأميرة العظيمة، وأهدي إليها أثمن الجواهر واللآلئ، وملئ القصر بالمدعوين والمدعوات من الأسر الكريمة والأمراء والعظماء والنبلاء. وفي يوم من الأيام المشرقة الجميلة تم زواج الأمير والأميرة، وعم الفرح والسرور جميع أنحاء البلاد، وشارك الشعب سلطانه المحبوب وأميره العزيز في أفراحه ومسراته. وقد كانت حفلة الزواج أحسن حفل أقيم في البلاد، فقد كان الفرح مضاعفا، فرح بشفاء الأمير وفرح بزواجه. وحينما تزوج الأمير لم ينس أن يدعو الفلاح وزوجته اللذين قاما بتربيته والعناية بشؤونه 10 سنوات، فدعاهما لحفل الزواج، ولم ينسهما ولم ينسى جميلهما، فقد تبناه واتخذاه ابنا لهما أيام بؤسه وشقائه، وخصص لهما قصرا بجوار قصر أبيه، وأراحهما من تعبهما، وعين كل منهما في مركز كبير بالقصر تقديرا لما قام به نحوه وما قدم له على غير معرفة. ولم تنس الأميرة أن تدعو الثعلب الذي ترجم لها لغة الطيور، ورافقها في سيرها في الغابة، ووصف لها الوسيلة التي بها عالجت الأمير، وأقامت له مسكنا خاصا في إسطبلات السلطان، وجعلته رئيسا على هذه الحيوانات، وأشرفت بنفسها على طعامه وشرابه. ولست في حاجة إلى أن أذكر لك أن الأمير والأميرة عاشا بعد زواجهما عيشة سعيدة هانئة، كلها وفاء وإخلاص طول الحياة.